على سلامتكم يا جماعة. شقولكم في صحين اليوم؟ للعشية ولا للسهرية؟ وصفة سهلة ياسر. بها الكاس 200 مليلتر باش نكيل لكم كل شيء. هز لي 4 كعبات عظم، كاس سكر، كاس حليب، وكاس زيت، مع قرصة ملح. انا الحقيقة نسيتها خلطتها من بعد، اما نتوما حطوها في l'étape هذه. قولوا لي اذا كان عندكم طريقه اخرى لصنع اليويو، اكتبوا لي في الكومنتات كيفاش تقدوه. مع 2 paquets sucre vanillé، ونخلطو بالباهي بالباهي لين يتجانس الخليط، ونبداو نزيدو في الفرينة. انا الحقيقة هنا احتاجت 7 كيسان فرينه، والكيس الثامن قعدت نتبع تتبيع ما يعادل كيلو وربع هكاكا، مع paquet خميره حلويات. بالطبيعة يلزمنا نغربلوهم باش تتهوى الفرينة، باش يجي هشوش، باش ما يجيش ملبد. تقعد تتبع في الخليط بالفرينة لين يشد روحه ويولي ما عادش يتلصق. نخليوه يرتاح، نغطيوه بالكدا بال papier cellophane، ما نخليوش الهواء يدخل باش ما يعملش القشرة. Le temps اللي حضرنا الشحور، بنفس الكيس احتاجت 2 كيسان ماء، 4 كيسان سكر. فما شكون يحب يزيدوا ال noix de coco؟ قولوا لي اذا كان جربتوه بنين ولا لا، خليني نجربه. هوني حطيت مغيرفتين عصير قارص وحطيته على النار باش يغلي، النار واطية. هوني خليت العجينة نتاعي، رشيت ال plan de travail بالفارينه، مسحت عليها العجينة بالفارينه، ما نكثروش، كان يبست العجينة رانا نوحلو فيها. ونحلوها بالقلقال، ما نحلوهاش جويده برشا وما نحلوهاش غليظة برشا. انا حقيقة نحب الكعبة منفوخه هكا شوية باش تعطيك الطراوه. بالقالب هذاك نتاع الحلويات خاص باليويو، يتباع في الاسواق، في المحلات المخصصة للحلويات، لصناعة الحلويات. ما ندوروش القالب، ننزلو، donc يلزمك تنزل عليهم ما تدورش. Voilà. اذا كان العجينة حسيتها تتلصق، حط القالب في الفرينة واطبع. هوني بعد ما اغلي نستنى عليه 20 دقيقة ونطفي. نغطيوه باش ما يسكرش على الجوانب نتاع الكسرونه. نلم العجينة هذيك باش نبدا نشكلها، اما يلزمك تبعد الفرينة اللي استعملتها المرة الاولى وما تحطليش الفرينة جملة واحدة باش ما تيبسلكش العجينة. Donc المرة l'étape هذه ما عادش نزيدو الفرينة. هوني تعديت ل20 دقيقة باش نزيد شوية ماء عطرشيه. اللي عنده روح العطرشيه خير، راهو انا ما عنديش، عندي كان ماء العطرشيه، حطيت ماء عطرشيه. هوني بعد ما تستيت الزيت حطيت نقلي فيهم. النار يلزمها واطية وانتي ديما تقلب فيهم، تقلبوا باش هكاكا يتحمروا من الجوانب الكل ويتنفخوا فيسع. L'étape هذه مهم. انتي تتحكم في اللون اللي تحب عليه، تحبهم على ال marron، تحبهم doré. كي تبدا النار قليله راهو. يطيب لك من داخل بالكدا. هوني حبيت نتستي الشحور، هايكا حطيت نقطة على الرخامه ما ساحتش ما تحلتش. وهوني زينوه من بعد كيما تحبوا جلجلين، تحبوا فاكهة، اللي متوفر عندكم. طبق تقليدي بنين، ان شاء الله يعجبكم، ان شاء الله في وصفة.